السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم جارة ام ساجد. ان شاء الله البنات غنخرجكم معايا واحد الخريجه اللي رائعه بزاف. ان شاء الله الفيديو غيعجبكم، مناظر زوينه بزاف، يعني والله العظيم تيرتاح ليها القلب. تبارك الله ما شاء الله، الاجواء غزاله ويعني وكل شيء زوين، الطبيعه تتحمق. المهم هانتم معايا في تتمه الفيديو. البنات حنا وقفنا هنايا كنديروا المازوط. المهم صافي حنا دابا غنشدوا الطريق ان شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين. وهانتوما معانا هنا واحد الباحه ديال سميتها شروق، هانتوما راه تتبان لكم نقربها. هنايا كاينه في الطريق ديال سيدي قاسم، ما بين سيدي سليمان وسيدي قاسم. فيها قهوه وفيها زوينه بزاف. هنايا لداخل زوينه الدنيا لداخل. اغلبيه كنجيو لها هذه في الصيف، كيكون الاجواء زوينه بزاف عندهم تما. كتدخلوا من داك الدروج ايوا كتلقاو الدنيا زوينه تما. المهم حنا زايدين رجعوا لطريق مكناس ولا نشدوا طريق سيدي قاسم؟ نشدوا طريق سيدي قاسم. سيروا عاوتاني شويه هكا الواحد يبدل شويه. هاكا غادي كتشوف راه ايوا شنو جو زوين. تدخل الجرادي وتشوف عرفتي الريحه د الزهر كي دايره. وهذاك الشجر اللي حدانا تما في الجريده شتي كيرجع. شوف الله تعالى. وهاد العام الدنيا تبارك الله غزاله.
المهم البنات هنا جلسنا في واحد القهيوه هنايا كنتغداو. المهم من بعد شفنا شويه في الطريق، صافي جانا الجوع بزاف. هانتوما عارفين الجو ديال الطبيعه كيجوع. المهم اللهم ادمها يا ربي وحفظها من الزوال، وهادشي اللي كاين البنات. فعلا الطبيعه زوينه، فعلا الواحد تيبدل شويه الروتين، كيحاول يخرج مع الوليدات، يعني الواحد تيحيد حتى ديك الطاقه السلبيه. وكنطلبوا ربي الحبيب يحيد علينا هاد الوباء ويحيد علينا هاد الاجواء اللي بحال هكا، والله يجعل ربي حبيبي يدخل علينا هاد الشهر المبارك بالصحه والسلامه والفرحه وتحقيق كل المتمنيات لكم كاملين وجميع المسلمين والمسلمات. والمهم البنات هنايا صافي رحنا رجعنا بحالتنا تقريبا 7 وزياده، صافي تاكلنا داخلين هنا راه في الدخله ديال المدينه، راجعين بحالتنا لدارنا. هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم وراق الاعجاب ديالكم واستمتعتوا معايا في هذه الخريجه. وكذلك البنات ما تنساوش اللايك، الله يجازيكم بالخير، والاشتراك في القناه والدعم. نتوما عارفين حنا كنديروا مجهود يعني باش نرضيوكم، وحتى نتوما ترضيونا كذلك، تفرحونا الله يفرحكم. وهادشي اللي كاين، وشكرا على المتابعه، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.